الولايات المتحدة أن تعيد التفكير في الدور الإيراني في الخليج. يعني الاستقرار للمدى البعيد في الخليج مستحيل بدون المشاركة الإيرانية أولا. ثانيا أعتقد أن سياسة الاحتواء المزدوج لا تقول شيئا عن مستقبل العراق. وكما قلت فيما بعد أو قبل، أسوأ سيناريو بالنسبة لي في الخليج في المدى القريب هو سيناريو انهيار النظام السياسي في العراق. ليس انهيار صدام حسين، ولكن انهيار أي سلطة سياسية في العراق، والفوضى والحرب الأهلية قد تجذب الجيران للتداخل. ولسوء الحظ سياسة الاحتواء المزدوج لا تقول شيئا عن ذلك السيناريو، ولا تفعل أي شيء لتجنب هذا السيناريو. نعم. بالنسبة لك دكتور كنث، سياسة الاحتواء المزدوج هل برأيك ممكن تحقق أمن الخليج أو أنها سياسة غير عملية؟ ليس اختيار للولايات المتحدة. الولايات المتحدة غير علاقات مع إيران وغير علاقات مع العراق. ليس اختيار. The policy is almost by default, so to speak. I think we need to consider اعتبار علاقات مع إيران. It's قوات كبير في الخليج, and you can't promote Gulf security when you don't have any dialogue with the major powers in the region. I don't see how you can bring about stability under those circumstances. Even if it's a low-level dialogue, you need to have open اتصالات مع these powers. في منطقة الخليج اللي هي يعني الثلاث قوى الرئيسية، الدول العربية ودول الخليج العربية وإيران والعراق، فيجب أن تستمر الاتصالات. في أي تعليق؟ تفضل. Well, a question for Dr. Katzman, though. Are you suggesting that a dialogue with Iran will educate Iran not to demand hegemony in the Gulf? Well, I think it might diminish the hegemonic aspirations of Iran. Iran wants some recognition from the United States, and a lot of what Iran does is intended to rattle tazalzal United States, because they want some recognition, maruf, and so, you know, I don't see we have had dialogue with states who were enemies of the United States. Including the Soviet Union, all during the Cold War. I don't see where, as long as the dialogue does not involve shurut, preconditions, I think you can have some low-level dialogue with them. سعادة السفير ميرفي، كيف ممكن أن نربط قضية أمن الخليج في التطورات الجارية حاليا في العملية السلمية في الشرق الأوسط؟ عدة أمثلة أن الانتراكشن between the Gulf and the Middle East peace process. There is a tie between them, both in the Gulf and in the Arab-Israeli arena. The parties today are ready to look at a changed situation, to consider new realities that have come about with the end of the Soviet-American rivalry, the East-West struggle, with the defeat of Iraq. There are new realities, and I think these realities are appreciated in both the Gulf area and in between the frontline states and Israel. نعم.
هل تعتقد أن العملية السلمية ومعارضتها من قبل بعض الأطراف مثل التيار الديني المعارض لها في كذا دولة عربية ممكن أن تنعكس في إحداث قلاقل في منطقة الخليج على أساس أنها منطقة يمكن ضعيفة إلى حد ما؟ Well, as you say, to a degree, yes. It will cause problems in the Gulf, the opposition of some of the religious extremists. But I think, I sense a readiness of the Gulf states not to be in front of Syria or Jordan, or the Palestinians, or the Lebanese, but a new openness to examine their relationship with Israel and to look forward to the benefits of peace in the whole region. And the region is one. نعم. شكرا. دكتور جاوز، في هذه القضية إذا أثرت العملية السلمية في منطقة الشرق الأوسط، أو إذا أخذنا بالاعتبار تأثير السلام مع إسرائيل على الأمن في الخليج، هل تعتقد أن في احتمال لقيام نظام شرق أوسطي يشمل كل دول الشرق الأوسط بما فيها إسرائيل لمحافظة أو الحفاظ على أمن الخليج اللي هو يمثل الأهمية الاستراتيجية للغرب؟ هل هذا وارد؟ أعتقد لا. هناك كثير من المبالغة الآن في الجرايد العربية والجرايد الأمريكية عن النظام الشرق أوسطي الجديد. أعتقد أن الربط بين الخليج والقضية العربية الإسرائيلية ليست بسيطة. الربط هو في السياسة الأمريكية. الولايات المتحدة تريد أن دول الخليج تؤيد عملية السلام، هذا واضح. ولكن رأينا في حرب الخليج خلال حرب حقيقية أمريكا شاركت فيها، كان على أمريكا أن تدفع إسرائيل ألا تتدخل في الحرب. ولذلك إسرائيل يعني ميزة استراتيجية للأهداف الأمريكية في الخليج أعتقد ليس حقيقي. نعم. ليس حقيقي. يعني المشاركة الإسرائيلية في أي نظام أمني خليجي غير مقبول من كثير من المواطنين في الخليج. نعم. وطبعا أي إمكانية جذب إيران للمشاركة في التشاور الأمني في الخليج مستحيل مع المشاركة الإسرائيلية. أعتقد أن يعني من الضروري أن لا نبالغ أهمية هذا الربط بين الخليج والقضية العربية الإسرائيلية. هناك علاقات بدون شك وهناك تأثيرات، ولكن الشؤون الخليجية لها يعني منطقة الخاصة، وهناك مشاكل خليجية مهمة ليس لها علاقة وطيدة بالشؤون في إسرائيل والقضية الإسرائيلية الفلسطينية وهيك. ولذلك يعني بالنسبة لي أرى تأثيرات، ولكن لا أرى الربط شديد ووطيد بين المنطقتين. أيوة. نعم. طيب بس كيف تفسر وجود زيارات كثيرة من نسبي التجار والمستثمرين من الخليج لإسرائيل هذيك الأيام؟ في الميدان الاقتصادي طبعا سوف يكون هناك اتصالات بين تجار في الخليج وإسرائيل للمصالح اقتصادية مباشرة، ولكن هذا شيء آخر، هذا شيء مختلف عن النظام الأمني. النظام الأمني هذا مسألة الدول.
هذا ربط من الروابط. هذا جزء. اي نعم. يمكن هذا بعد لا يتعلق فقط في دول الخليج في علاقاتها التجارية مع إسرائيل والتي لم تقم رسميا. يعني حتى الدول العربية الأخرى تحاول أن تطبع علاقاتها مع إسرائيل، وبدأت الأردن منذ هذه اللحظات التي عقدت اتفاقيتها مع إسرائيل بالتطبيع، ودول عربية أخرى مثل ما تفضل دكتور قاوس. والنقطة، هل إسرائيل من المتوقع أن تشارك في المستقبل في حماية أمن الخليج عسكريا؟ يعني هذا هو كان السؤال. نعم. دكتور كانت كازمان، على هذا الموضوع تفتكر راح يكون في نظام يشترك في إسرائيل؟ رأي مختلف. نعم. إيران يتحول انهيار عملية سليم. لإيران علاقات مع حماس، مع جهاد فلسطيني، مع حزب الله تحول fight قتل Israel for the purpose of destroying the peace process. This is the link between the Gulf and the peace process right now at one level. At the other level, a contradictory level, you have growing relations, as they said, between the Gulf states and Israel in trade, economic relations, and hosting of the multilateral peace negotiations. You've had some negotiations in Oman and Qatar, and there are negotiations about to take place in Bahrain. And I think the problem is this fundamental contradiction between these two trends. And what the United States needs to do is break Iran's attempts to undermine the peace process and strengthen the growing ties between the Gulf and Israel. وهذا الوضع تفتكر أن في المدى البعيد the long run راح يساعد على تحقيق استقرار سياسي أكثر في الخليج، أو يساعد على وضع غير مستقر أمنيا في الخليج؟ يعني will it realize real security to the Gulf in the Gulf or not? In the medium term, yes, but I worry about the longer term because Iran, the balance between Iran and Iraq is shifting right now, much to the favor of Iran. And Iran is becoming so bold now that it's going to be in position to intimidate the Gulf states into pulling out of a peace process. Because Iraq is under sanctions. Muqatta. Iran is not under any international sanctions. Iran is getting missiles from North Korea. It's getting submarines from Russia. The military balance, Mizaniya Askariya, is in Iran's favor. We have to stop that, and maybe the way to do it is push for some international sanctions on Iran, or to allow the lifting of sanctions against Iraq, because we are getting out of balance. And no matter what the dual containment, you know, there needs to be a balance. نعم. هذا عموما يظل سؤال قائم راح نأتي عليه الآن. سيد ريتشارد ميرفي، أيضا كيف ممكن نربط ما بين أمن الخليج واحتمالات رفع العقوبات عن العراق، وبالتالي احتمالات دخول العراق إلى الأسرة الدولية من جديد إذا طبقت قرارات الأمم المتحدة الخاصة بالكويت؟ كيف يمكن نربط أمن الخليج بوجود العراق سواء مع صدام حسين أو بقاء صدام حسين حتى في السلطة؟ كيف تصور الوضع؟ I think that as time moves on and Iraq becomes clearly in compliance with all of the relevant Security Council resolutions, the danger of lifting sanctions to the security of the Gulf will be minimized. But that assumes that we will keep the world
not the United States, not the Gulf, but the world community will keep an active and an intrusive monitoring system on Iraq, because Iraq is going to have to work very hard to convince the international community that it can be trusted, not to repeat the adventures of 4 years ago in 1990. بس عن أي عراق تتحدث يعني؟ هل عراق صدام حسين أو عراق ما بعد صدام حسين؟ It doesn't matter whether it is Saddam or his successor. The distrust of Iraq as a nation and as a leadership, as a regime, all right, it's personalized, perhaps too much on Saddam, but لأن لا تجارب تاريخية صدام في عدم الالتزام بأي تعهدات وعدم الالتزام بأي معاهدات واتفاقيات. نعم. دكتور قاوس، أيضا كيف تربط أو كيف تتصور وضع الأمن في الخليج عندما ترفع العقوبات عن العراق؟ لو كان انهار نظام صدام، طبعا الإمكانيات واسعة بالنسبة لإعادة دخول العراق على العراق إلى الخليج، إلى العلاقات الجيدة، العلاقات العادية مع الدول الأخرى في الخليج، وأيضا مع الدول المتهمة بالشؤون الخليجية مثل الولايات المتحدة. نعم. طبعا مع نظام صدام حسين هناك مشاكل كثيرة، يعني الثقة بالتزام أي وعود للنظام صدام حسين غير موجودة. ولذلك من الضروري ألا نشابه بين رفع العقوبات اليد و إعادة العلاقات الجيدة مع العراق صدام حسين اليد أخرى. لذلك حتى وأن العقوبات مرفوعة، سوف يكون هناك حذر وتحضر بالنسبة للعراق من الولايات المتحدة، من دول مجلس التعاون، ومن إيران أيضا. يعني من الضروري ألا ننسى أن إيران حاربت العراق لمدة 8 سنوات. نعم. وإيران حافظت على موقف محايد في حرب الخليج الثانية، موقف مفيد للتحالف الدولي. نعم. ولذلك يعني مع بقية صدام حسين في السلطة في بغداد، حتى وعن رفعة العقوبات، سوف يكون هناك تحفظ بالنسبة للعراق. نعم. دكتور قاوس، أنت أيضا بصفتك حسب ما أعرف من الحزب الديمقراطي، وبالتالي يمكن تكون قريب من سياسة الديمقراطيين في منطقتنا، من يعتقد بأن التزام الولايات المتحدة في اتفاقيات الحماية في الخليج ممكن أن يتأثر عندما يأتي نظام في العراق يحل محل صدام حسين ويكون يحقق مصالح الولايات المتحدة أفضل من أنظمة الخليج. ربما الولايات المتحدة تتردد في التزاماتها اللي قاعد تقوم فيها الآن. كيف تنظر إلى هالنوع من التفكير؟ أولا لست لي أي علاقة بالحزب الديمقراطي، يعني بالعكس أنا كتبت مقال في مجلة Foreign Affairs ضد سياسة الاحتواء المزدوج، ولذلك أعتقد أنني شخصية مرفوضة في واشنطن إلى حد ما. ولكن طبعا مع نظام جديد في بغداد، شخصيا أرى إمكانية كبيرة لتحسن العلاقات بين واشنطن وبغداد بسبب الدور الاستراتيجي للعراق كدولة في المنطقة، وبسبب يعني التحفظات والخوف في واشنطن بالنسبة لإيران وبالنسبة للحركات الإسلامية كما نسميها هنا في الولايات المتحدة. ولكن في نفس الوقت
أمريكا حاربت في الكويت لبقاية الستاتس كو، لبقاية الحدود كما هي الآن. ولذلك أعتقد أن المصلحة الأمريكية التي تستمر عبر الإدارات المختلفة، الجمهورية عام الديمقراطية، هي الاستقرار في الخليج. وهذا هذه المصلحة في الاستقرار لن تتغير في المستقبل القريب أم البعيد أعتقد، حتى لو تغير نظام صدام حسين. أيوة. دكتور كينيث كازمان، أكيد مركز البحوث التابع للكونغرس الأمريكي واضع سيناريو لما بعد رفع العقوبات على العراق. لو رفعت العقوبات على العراق، كيف تربطون ما بين هذا وما بين الأمن في الخليج؟ Well, we have to acknowledge that at some point the sanctions are going to be lifted. I mean, the international community is already moving in that direction. The United States is beginning to make the noise that it knows it's not going to veto a Security Council resolution to lift the sanctions on Iraqi oil exports. إذا طبق قرارات الأمم المتحدة، إذا العراق طبق. United Nations, right. نعم. So the question is, how do you prevent the re-emergence of Iraq as a threat in the long term while maintaining a balance with Iran? Okay, because if you just contain Iraq and you let Iran keep importing arms, you have an imbalance. And I'm saying this imbalance is beginning to grow now. And I think that's, if you have the United Nations monitoring inside Iraq, you need some sort of strategy for preventing Iran from obtaining weapons of mass destruction as well. See, because you have an imbalance. And that's going to derail Gulf security. And this is what I think we need to focus on right now. نعم. كيف ممكن تعمل نظرية الدول كونتينمنت أو الاحتواء المزدوج إذن في حالة عودة العراق بعد رفع العقوبات إلى الساحة الدولية وبوجود الخطر اللي قاعد يتكلم عنه دكتور كينيث كازمان، خطر قد يحصل من إيران؟ يعني نظرية الاحتواء المزدوج عندما يعود العراق هل ستفشل نهائيا؟ Well, let me introduce another idea that not only do we want to discourage weapons of mass destruction in Iraq, keep those controls on, and keep Iran from developing any further on that path, but we should be working very vigorously for a regional understanding on arms control. And that is where your earlier questions come back to my mind. What role might they have in regional security? No. There will be no regional security that is durable and sustainable, I suggest, unless we find a way to bring Iraq and Iran in. Now, does that mean to membership in the Gulf Security Alliance? Not necessarily. No. But it means engaging them in discussions about arms limitations, elimination of weapons of mass destruction, in discussions which have to include all states in the region, Israel, Saudi Arabia, all states have to be involved. I'm a little nervous about, perhaps I misunderstood Dr. Katzman about we must find a way to keep Iran from getting too dominant by rearming Iraq. Maybe that wasn't what you intended. Yes, what I was saying is we need to maintain a balance between Iran and Iraq. And while we have the announced policy of dual containment, in practice we're really only containing Iraq because Iran is getting weapons of mass destruction, missiles, other armaments. So while I think it's not right to rearm Iraq, it would probably be preferable to try to get the same international regime on Iran as we have on Iraq, because the danger is Iran
we're getting out of balance, and Iran is going to become very emboldened, and it's going to become a great threat to the Gulf states, in my view. Thank you. دكتور قاوز، إذا عندك تعليق على هذه النقطة. أعتقد أن يعني بالنسبة للبرنامج التسليح لإيران من المستحيل أي رقابة دولية على التسليح الإيراني. أعتقد إيران لم يغزو جيرانها، وإيران ليست في معارضة ضد أي قرارات الأمم المتحدة، ولذلك أعتقد أن يعني من الضروري أن نخط برنامج تسليح الإيراني في إطار الوضع الاستراتيجي في المنطقة.